معقول نبقى خلاص داخلين على رمضان وانت لسه ما تعرفش الاياحه؟ اصل انا كمان كنت فاكر ان اياحه دي كلمه ملهاش معنى، يعني وحوي يا وحوي اياحه دي مجرد حاجه عشان القافيه، بس استغربت بقى لما قال له وكمان وحوي، فالرد كان ايوحه مش اياحه. ده كده اياحه دي كلمه ليها معنى بجد وبتستخدم في سياق معين مش كده وخلاص. طبعا انا بالنسبه لي ما ينفعش حاجه اصيله متاصله في الشعب المصري زي دي اسيبها كده من غير ما افهمها. وايه علاقتها برمضان تحديدا؟ لما بدات اسال اكتشفت ان مش انا بس اللي دورت في الموضوع ده، في واحد سبقني في رحله البحث وقال لك رمضان في مصر حاجه تانية. ايوه صح، في حاجه مش مفهومه فعلا، لو فهمناها هنعرف معنى كلمه اياحه، بس للاسف الاستاذ قرر يكتم السر، قال لك رمضان في مصر حاجه تانية والسر في التفاصيل. سر؟ احنا بقى في بينا اسرار. طب انا هعرفه وهعرفه لكل الناس. اصل رمضان في اغلب دول العالم زي امريكا وبريطانيا مثلا، بما اني حضرت فيهم 4 رمضانات، شهر عادي جدا جدا ما بتحسش باي اختلاف خالص. الناس بتروح الشغل في ميعادها عادي وبيخرجوا من الشغل في ميعادهم عادي، واللي بيصوم بيصوم من غير حس، واللي بيفطر بيفطر عادي، واللي عايز يصلي له ركعتين تراويح بيروح يصلي، واللي مش عايز ما بيروحش. لا اجازات ولا مقابلات وكل واحد في حاله. وده تقريبا شكل رمضان في اغلب دول العالم. انت بقى عايزنا في مصر نعمل زي دول؟ ليه؟ هتلحد ولا ايه؟ رمضان ده شهر فضيل، شهر الصوم، اكيد مش زي باقي السنه. استغفر الله العظيم، انت عايز ربنا يغضب عليك يا ابني؟ انت شكلك كده ما تعرفش الاياحه فعلا. ايوه انا ما اعرفش الاياحه فعلا، وصح فعلا معاك حق، رمضان ده شهر مختلف، ما ينفعش نقضيه زينا زي الغرب، احنا مهما كان المسلمين برضه، بس هنعمل ايه يعني؟ هنقلل عدد ساعات الشغل عشان نتفرج بقى. ايوه والله فكره، ونفضى بقى عشان ربنا. لا احنا هنعمل مسلسلات تسلينا في الوقت الفاضي ده. مسلسلات؟ هو احنا مش فاضيين الوقت ده عشان ربنا؟ لا خالص، ما هي دي الاياحه، انت بتتسلى وانت صايم عشان بالليل بقى. ايوه فعلا معاك حق، بالليل بقى هنظبط الكلام، بالليل بقى هندب الدبه المحترمه ونريح ساعتين بقى عشان بعدها الشغل كله. بس الدب ده بيخليني فاقد القدره على اي حاجه كده، مش هعرف انزل الصلاه بسرعه. انت ليه بتقول كده؟ يبقى انت لسه ما تعرفش الاياحه. ليه تنزل الصلاه بسرعه؟ هو انت مش عايز الصف الاول مميز؟ ولا تشغل بالك خالص، عم محمد هيحجز لك وتنزل انت براحتك في اي وقت، وكده يبقى عندك وقت الاحلى، برامج مقلب على احلى لمه سحور ما تتفوتش، وبالمره لو مسلسل فاتك الصبح تلحقه. بس كده رمضان ده انا لا هعرف اصلي ولا اصوم ولا احنا قلنا ايه بقى؟ اياحه، يبقى اياحه خلاص. تمام كده انا فهمت. الاياحه دي هي اللي بتخلي الواحد المسلم يهبب الدنيا في رمضان تحديدا اكتر من الملحد. اما الايوحه فهي الحاجه اللي بتخلي شهر رمضان هو افجر شهور السنه عند المسلمين. الاياحه بتبقى في الاكل وقله الشغل وتضييع الوقت وكل البلاوي اللي تخطر على بالك. الايوحه بقى هي الحاجه اللي قدرت تخلي المسيحي والملحد اخلاقهم في رمضان احسن من المسلم. الاياحه دي بقى خلت المسلم فاهم ان هو ده التغيير اللي مطلوب منه في رمضان، وبقى سعيد بيه جدا، لدرجه ان لما سالت في فيديو قبل رمضان بتاع السنه اللي فاتت سؤال ليه الكم الهائل ده من المسلسلات موجود في رمضان تحديدا، جالي الرد المفحم في الكومنتات. قال لي ما طبيعي يعني، عدد ساعات العمل بيقل فنسبه المشاهده بتزيد، عشان كده كل المنتجين والمعلنين بيركزوا شغلهم في رمضان. يعني الاياحه دي دلوقتي الطبيعي، ولو استغربتها يبقى عندك حاجه غلط. ايوه بالظبط كده، والحمد لله انك اخيرا فهمت معنى كلمه اياحه. بالله عليك بقى ابنك من صغره